Donc, vous avez la définition des boucles. Sinon, les boucles, vous pouvez également parler des structures répétitives. Donc, on dit boucle, on dit répétitive, en boucle, en continu, voire carrément des structures itératives. D'accord? Donc, on dit des structures répétitives ou des structures itératives. Alors, dans tout programme, en temps soit peu sérieux, on met en place ce qu'on appelle un contrôle de saisie. Un contrôle de saisie, un contrôle de saisie, باش كنديرو باش ما يكونش عندنا دي فوت في لا سيز ديالنا ولا دي زيرو في لا سيز ديالنا كنديرو هاد لي بوكل répétitive ou les boucles itératives, d'accord? Donc, une structure de boucle, d'accord, se présente ainsi, tant que condition, dire tant que, et là, كتكتب لا كونديسيون ديالك شنو هي لا كونديسيون ديالك ابخي الا تحققت هاد لا كونديسيون كيعطيك هاد الانستركسيون ما تحققش راه ما كيعطينيش داكوغ خاصها ضروري تكون ماشي بحال لي فونكسيون ماشي بحال لي كونديسيون ديال سي كتكون عندنا سي كونديسيون الاولى الا كانت بحال الا ما كانش كتكون عندنا الالتيرناتيف ديالها يكون عندنا البديل داكوغ كونديسيون الاولى الا ما كانش كتمشي كونديسيون 2 الا ما كانش كونديسيون 2 كتمشي 3 اي انسي دو سويت يعني في الاخر ضروري خصك تلقاها داكوغ خاص ضروري هاد لا كونديسيون تكون صحيحه تكون فغي باش يعطيني هاد الانستركسيون الا كانت فوق كيوقف ما كيكملش داكوغ دونك عندنا واحد لاكتيفيتي باش تفهموا مزيان هاد لي بوكل دونك عندنا écrire un algorithme qui demande un nombre de départ et qui ensuite affiche les 10 nombres suivants. Par exemple, l'utilisateur entre le nombre 17, le programme affichera les nombres de 18 حتى 27. مثلا تدخل ليه par exemple 0 خاصو يعطيني 10 الارقام اللي موراها les nombres suivants يعني خاصو يعطيني 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 داكوغ دخلتي مثلا 10 خاصو يعطيك 20 10 الارقام اللي دخلتي 20 خاصو يعطيني 30 مثلا داكوغ les 10 nombres suivants. Donc غنشوفوا لا كوريكسيون ديال هاد لاكتيفيتي هنا نورمالمون غنديكلاريو جوج ديال لي فاريابل فاريابل اللي حنا ملي غندخلوا واحد الرقم غيطلب مني ندخل واحد النومبر ان نومبر داكوغ وغيكون عندنا واحد الكونتور هذاك الكونتور هو اللي كيحسب ليا كنحدد لي انا شحال باغي مثلا شحال باغي من الرقم باغي 10 خصني ندير في الكونتور بانه يعطيني 10 بغيت 20 غادي ندير 20 داكوغ دونك عندنا جوج ديال لي فاريابل فاريابل دو ديبار اي فاريابل داريفي فاريابل ديبار هو النومبر اللي غدخلتها وفاريابل داريفي هو الرقم اللي غنوصلوا ليه في الاخر شحال بغينا 10 ارقام يعني غيوصل الرقم 10 في الاخر بغينا 20 غيوصل ل 20 الوغ نشوفوا لا كوريكسيون ديال هاد لاكتيفيتي في الالغو بوكس le nom l'algo box غنعطيو un nom significatif على 10 nombres suivants voilà donc غنديكلاري كما قلنا deux variables n والautre variable غنسميو stop يعني l'arrivée فين غيوصل الحد ديالو داكوغ حنا 10 الارقام stop voilà objet numérique داكوغ غندير une nouvelle ligne وغنقول ليه عطيني واحد لو ميساج باش تافيشي ليا باش طلب مني نكتب ان نومبر دونك نقول ليه اجوتي افيشاج لا اجوتي افيشي ميساج غنقول ليه هنايا écrire ان نومبر داكوغ وغنجي تحت منه خاصو يقرا ليا ولا يعطيني كيرسور باش نكتب انا ديك لا فاريابل هذاك لو نومبر دونك نقول ليه ليغ ان داكوغ هنا خاصني نحدد ليه لو ديبار دونك انا اش باغي بغيت انا هذيك لا فاريابل ستوب حيت هو البوين داريفي كيساوي اش كيساوي نورمالمون كيساوي هذا ان بلس 10 ماشي لا سوم بلس 10 يعني الارقام اللي تابعينها مثلا دخلتي ان 5 خصو يعطيك 6 7 8 9 10 حتى كيوصل لو ديزيام نومبر داكوغ دونك غنجيو نقولوا ليه هنايا لافيكتاسيون ولا افيكتي فاريابل ولا فالور فاريابل غنقول ليه ستوب اش كتساوي ستوب برون لا فالور دو ان plus 10 d'accord غنجي تحت منها nouvelle ligne donc afficher les 10 nombres suivants نكتب واحد الميساج غنقول ليه afficher message وكنقول ليه لي دي nombres suivants sont voilà les 10 nombres suivants sont d'accord voilà غنجي هنا تحت منه غندير لا كونديسيون هنا فين غندوي خدامين على لي بوكل على لي كونديسيون ديالنا دونك حنا شنو قلنا البوكل ديالنا خصها تكون طون كو هاد ان صغر من ستوب خاصو يبقى ياخذ لي هاد ان ويزيد عليه واحد كل مره يزيد واحد حيت نورمالمون خاص ان تكون صغر من ستوب ما يمكنش دونك ان راه قلنا هو البوان ديبار هو الرقم اللي غنبدا به ستوب هو الرقم اللي غنوصل ليه داكوغ ان غتكون صغر من ستوب مثلا انت دخلتي واحد في ان ستوب راه غيعطيك مثلا حتى ل 11
يعني ديما ان غتكون صغر من ستوب، سي لوجيك داكور. ان غتكون صغر من ستوب. كونديسيون كنجيو هنا كنديرو اجوتي طون كو، اجوتي طون كو. دونك طون كو كوا، طون كو هاد ان داكور اي انفيريور على ستوب، دونك طالما ان صغر من ستوب دي باش غتعطيني، غتاخد ليا هاد ان. اش غدير دابا ملي تكون من غتلقى ان صغر من ستوب؟ اش غتجي دير؟ غدير هاد ان، غدير لافيكتاسيون، دونك ان يغوسوا ان بلس ان، يعني ان غتزيد عليها شحال؟ غتزيد عليها واحد. دونك سيبوزون انت دخلتي 5 غيجي الان غيزيد على واحد هي شحال؟ هي 6. 6 غيزيد عليها واحد هي 7، كتوصل ستوب. ستوب قلنا هو 10 الارقام داكوغ بلس 1 داكوغ. دونك ان تغدخل واحد الرقم ان غيبقى يزيد عليه واحد حتى كيوصل ستوب. ستوب شنو هو؟ راه هو ان بلس 10 يعني حتى ل 10، حتى ل 10 داكوغ. دونك غنجي هنا نزيد نوفيل لين، خصني نقول لي خرج لي عطيني الريزولتا ديال ان. دونك نقول لي افيشي فاريابل ان داكوغ. دونك غنمشيو نتيستيو الالغوريثم ديالنا. فوالا نقول لي لونسي الالغوريثم، غندخل ان نومبر باغ اكزومبل 0. 0 نورمالمون راه خصو يعطيني حتى ل 10 نورمالمون. فوالا فويي ها هو الشو 1 2 3 4. دونك خد ان وبقى كيزيد على واحد توصل ليا ستوب، توصل ليا ل 10. مثلا غندخلو رقم اخر، مثلا غندخلو 10. 10 لا زدنا عليها 10 ارقام اخرين ماشي لا الصوم. 10 اش كيتبعها؟ كنزيدو عليها غير واحد هي 11. 11 غنزيدو واحد 12 واحد 13 حتى كنوصلو لو ديزيام نومبر اللي هو 20. الا دخلنا 20 غيزيد عليه 10 الارقام. فوالا هذه هي لا كوريكسيون ديال هاد لاكتيفيتي.